عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. معنا اليومي مع درس كل يوم ومعلومة كل يوم اللي بتفيدنا وبتهمنا في مجال مكافحة حشرات الصحة العامة. أتمنى من الله إنها تعجبكم. حلقة النهاردة هتكون شيقة جدا لأننا هنتكلم فيها على أكتر من نوع حشرة. عنوان الحلقة: كيفية الاستعداد وتأمين المنزل ضد الحشرات. يعني المفروض ما استناش الحشرة تخش البيت وتبدأ تتكاثر وتنتشر وبعدين يجي الإجراء التصحيحي. لا، أنا دوري أكبر من كده. تعالوا بينا نكمل نشوف الأولى في الحلقة، بس يا ريت لو سمحت بعد إذنك لو بتشوف الحلقة لأول مرة أو بتشوف الفيديو لأول مرة اشترك في القناة، فعل زر الجرس، شارك الرابط مع الغير، خلي فائدة العلم تزيد، خليها دعوة عامة بيننا وبين بعض علشان ننشر العلم بيننا وبين بعض. تعالوا بينا نكمل ونشوف الأولى. الرحمن الرحيم. النهارده يا جماعة نتكلم إزاي ست البيت أو ربة المنزل تستعد عشان تأمن البيت بتاعها ضد الحشرات. وليه بتكلم عموما عن ربة المنزل؟ القناعة عندنا هنا هدفنا ان احنا كلامنا بيبقى اغلبيته للمهندسين وللفنيين وربات المنازل بصفتهم ان هم اللي بيكون على عاتقهم تأمين المنزل لو في اي مشكلة حشرية، لان رب المنزل بيبقى اغلب الوقت في الشغل في العمل، فبيكون سايب الموضوع للسيدة او ربة المنزل. علشان كده احنا بنوعي ربات المنازل ضد اي مشكلة بتحصل، سواء شركة او لو هي عاوز تشتغل بنفسها او تأمن البيت بنفسها، وده تحت توصيات. تعالوا بينا نشوف هنقول ايه النهارده. النهارده هنتكلم عن حشرات كتير جدا وهناخدها بالتسلسل. هنبدأ بصرصار المطابخ الشائع واللي بيحصل منه مشكلة كبيرة جدا عند غالبية ربات المنازل، ان هم الغالبيه العظمى بيشتكوا من الصرصار في المطبخ. بتقول لي انا المطبخ عندي بالليل بمجرد ما بطفي النور واجي انور النور تاني بلاقي صراصير بتجري تستخبى. كويس؟ تمام. اولا لازم نتفق مع بعض اتفاق. دلوقتي بما ان الحراره من سنه لسنه التغير المناخي بيزيد والحراره بتزيد وبترتفع، كويس؟ يبقى لازم لو احنا هنتكلم على بيت لسه بيتأسس كعرسان جداد، حضرتك وحضرتك بتجيب اساس وبتجيب عفش، تمام؟ ده ما يضرش ان انت هتجيب مهام وقاية ليك تكون اساسية معاك جوه البيت. زمان لو رجعنا بالذاكرة ايام جدي وايام والدي كان عندنا دايما في البيت بيبقى صيدلية إسعافات أولية أو صندوق إسعافات أولية، عبارة عن صندوق بيتعلق في الجدار، كويس؟ بيتحط فيه مواد للإسعافات الأولية. لو حصل جروح لا قدر الله، لو حصل أي طارئ، بنبدأ نعمل الإسعافات الأولية من الصندوق اللي عندنا في البيت لحد ما بنبدأ نشوف الموضوع هيستدعي لطبيب أو المستشفى. نفس الفكرة عندنا في الحشرات، لازم يبقى يكون عندنا مهام وقاية داخل البيت عندي محفوظة في مكان أمين بستدعيها وقت الحاجة، تمام؟ بما إننا دلوقتي بنتكلم على الصرصار الأمريكاني، الصرصار الألماني اللي هو صرصار المطبخ، كويس؟ شكله هيبان عندنا. للي مش عارفه، بنبدأ يكون عندنا مواد أولية تكون موجودة عندنا في البيت زي الجل. أأمن وسيلة علشان أشتغل مع صرصار المطبخ او الصرصار الالماني هو الجل، علشان ابعد عن مخاطر المواد الكيماويه، وفي نفس الوقت ابعد عن استغلال بعض شركات مكافحه الحشرات. كويس؟ الجل لازم يكون عندي نوع محترم، نوع نظيف، وابدا احفظه جوه البيت عندي، كويس؟ وببدا استخدمه وقت الحاجه. في حاجة مهمة ولازم تبقى عارفينها وانا قلتها في اول الفيديو، يا ريت ما نستناش الحشرة تخش جوه البيت تبدأ تتكاثر وتبدأ تنتشر وبعدين انا اجي اتصرف. لا طبعا، المفروض ادافع. يعني اجيب الجل بتاعي وابدأ احط عندي في المطبخ ككل، بحيث ابقى انا مأمن المطبخ تحت اي ظرف، مبقاش مستني الحشرة تخش وتتكاثر وتزيد وبعد كده اجيب الجل واستخدمه. لا،
بمجرد ما افرش شقتي، افرش المطبخ بتاعي، ابدا احط الجل بتاعي. كويس؟ قلنا نجيب نوع نضيف، نوع محترم، ونبدا نحطه في المطبخ. الصرصار الالماني لانه عنيد، بنلاقي صرصار في بعض البيوت في الثلاجه، وبنلاقي صرصار في بعض البيوت في فرن البوتاجاز، وبنلاقي صرصار في الحالتين في نفس البيت. يعني بنفتح الثلاجه بنلاقي صرصار، وبنفتح الفرن بتاع البوتاجاز بنلاقي صرصار، لان مناعته مكتسبه، فبنلاقي صرصار بيبدا يستحمل البروده. كويس؟ مكانه بيبقى تحت الفريم في الثلاجه، الفريم اللي هو على باب الثلاجه لما بنيجي نفتحه بيبقى فيه فريم كاوتش على باب الثلاجه. لو رفعنا الفريم بنلاقي الصرصار موجود. بنبدا نحط الجل. كويس؟ تمام. بالنسبه للبوتاجاز بنبدا نتعامل على الباب بتاع فرن البوتاجاز، بنحط برضو الجل، لكن ناخد بالنا دايما من حاجه مهمه جدا واحنا بنحط الجل. بنحط الجل في المكان اللي ايدي ما تقدرش توصل له، يعني ما ينفعش احط في مكان وايدي تيجي على الجل. كويس؟ ابدا استخدم اكل، ابدا استخدم شرب، والماده موجوده، ودي ماده سامه، هي اساسا ماده سامه. كويس؟ فما ينفعش تختلط مع الاكل والشرب، فلازم المكان اللي هحط فيه الجل اراعي ان ايدي ما توصلوش، وما احطش الجل في الاماكن الواطيه. يعني ما ينفعش احط الجل في اليركان والزوايا بتاعه الغرفه، وفي نفس الوقت وانا بعمل كده ابني شايفني، طفل صغير شايفني، او عندي حيوان اليف شايفني، خصوصا لو قطه، لانها فضوليه. القطه هتبدا تشوف بعينيها انت بتحط ايه، الموضوع هيصير فضولها، هتيجي تلحس من الماده اللي انت حطيتها. كويس؟ وده غلط. او الطفل الصغير اللي لسه بيحبي ويزحف هيمشي برضو ويشوف انت بتعمل ايه، حاجه جديده على عينه. هو برضو الطفل الصغير ما يعرفش، الطفل فضولي هيبدا برضو يسعى، تمام، ويزحف ويبدا على طول يلحس الماده اللي انت حاططها. فنراعي الموضوع ده. لو انت هتحط في الاسفل الجل بتاعك، راعي ان ما يكونش فيه طفل موجود، راعي ان ما يكونش فيه حيوان اليف موجود. كويس؟ تمام. المبيدات، لو انت هتخزن مبيدات عندك، كويس، مش هنستخدمها الا لما يكون عندي اصابه عاليه، الاصابه مبالغ فيها. الجل في الحاله دي مش هيقدر يسعفني. انا دلوقتي كنت بتعامل معاك على انك هتبدا تدافع، يعني انت هتحط حاجات عشان تامن البيت او تامن المطبخ ضد دخول الصرصار. طيب الصرصار دخل خلاص والكميه كانت كبيره جدا، تمام، في الحاله دي الجل مش هيسعفني، الجل هياخد وقت اطول، لان الحشره لازم تروح تاكل. وده الغلطه اللي بيقع فيها غالبيه الناس، ان هي بمجرد ما احنا بنحط الجل بيفتكروا ان الاصابه خلاص، تاني يوم هيصحوا الصبح مش هيلاقوا صراصير. بالعكس، احنا قلنا وبنكرر، الجل علشان يستخدم لازم الحشره تروح تاكل منه، لان الجل بيبقى فيه مواد جاذبه للحشره، يعني الريحه بتجذب الحشره، بتيجي تاكل وتبدا تتفاعل مع معدتها وبتموت. يعني لو ما كلتش مش هيجرى لها اي حاجه وهتفضل عايشه، فهيفضل معايا لاطول وقت علشان تبان اول حاله وفاه على صراصير. عكس والرش علشان ميزته ان هو بيجيب اكبر كميه وفاه في اسرع وقت، عكس الجل مش هنشيل حاجه من مكانها ومش هننقل حاجه من مكانها، لكن هياخد وقت اطول في القضاء على الآفة اللي موجودة عندنا. ده الفرق ما بين الجل، وفي فيديو سابق شرحت الفرق ما بين وضع الجل وما بين الرش، ارجعوا له تاني لو عايزين تعرفوه اكتر. كويس؟ تمام. يبقى في حالة الصرصار الزيادة يبقى لازم يبقى عندي رشاشة، والحجم الامثل 5 لتر، لا هنجيب اكبر ولا هنجيب اصغر. يعني البخاخة يا جماعة ما تنفعش، ناس كتير جدا بيقع في الموضوع ده في حالة البق اللي احنا هنتكلم عليه حالا. تمام؟ الرشاشة 5 لتر دي اقل حاجة هتبدأ تشتغل بيها، واحسن من البخاخة اللي هي 2 لتر بتاعت المكوى اللي احنا بنبخ بيها على الملابس واحنا بنكويها، دي ما تنفعش اساسا للرش. اولا قوتها ضعيفة جدا، الخارج بتاعها ضعيف، وهتتعبني
وانا ببدا ابخ بيها كويس. لكن الرشاشه دي 5 لتر، قوه الرش دراع الرش طويله، دراع الرش طويل كويس، وقوه الرش اكبر بكتير، وهتخلي الرذاذ يدخل الاماكن الضيقه البعيده اللي البخاخه مش هتقدر توصلها. فلازم تستغنى عن البخاخه علشان تجيب الرشاشه، علشان المشكله بتاعتك ينقضي عليها. حضرتك لو جبت الرشاشه كويس، اعتبرها حاجه من الاساس عندك، حاجه من العفش، مش هتخسر، بالعكس هتفيدك. لو ما فيدتكش انت هتفيد غيرك، اخوك، اي جارك، أي صاحبك، صديقك، زميلك في العمل عنده مشكله، هتبدا تديها له يخلص المشكله اللي عنده وهيرجعها لك تاني، وثوابك محفوظه عند الله. يبقى ده الفرق ما بين الرشاشه والبخاخه كويس. احنا كده خلصنا موضوع الصرصار. هنخش على تاني مشكله مزمنه عند غالبيه وشريحه كبيره من العملاء، باقي الفراش. باقي الفراش حشره عنيده، حشره صغيره كويس، بتسبب حالة نفسية سيئة للعملاء، خصوصا لو السيدات. الرجالة عندهم مقدرة على الاستحمال أكبر، لكن الست لا. الست لما بتلاقي أولادها بيعيطوا وولادها مش عارفين يناموا وهي مش قادرة تنام، تفكيرها شغال 24 ساعة، ده بيربي عندها عقدة من الحشرة نفسها، بنلاقي حالتها النفسية سيئة من باقي الفراش. لازم نعرف باقي الفراش بيجي منين، جالي من بره ولا جالي مع زوجي من العمل، ولا حد معروف ان البيت بتاعه فيه باقي فراش نقله عندي. لازم اعرف مصدر الاصابه منين. يعني ما اكتفيش ان انا اتعامل على الشقه بتاعتي، لا، لازم اعرف المصدر جاي منين علشان اقدر اقطع حلقه الوصل ما بين المصدر وما بين شقتي. لاني حتى لو رشيت 3 4 5 مرات على شقتي واتاكدت تمام التاكد ان انا جايب مبيد كويس والمعده كويسه ورشيت كويس لقيت باقي، لكن لقيت باقي تاني، وارد ان الباقي اساسا لسه جاي من المصدر اللي بيجي منه الباقي لسه موجود، بيجي باقي جديد في جديد في جديد في جديد، وانت مش مدرك ان الموضوع بيتكرر معاك. فلازم نعرف، وسؤالنا التقليدي، تعرف مكان الباقي جه منين او مصدر الباقي جه منين. هل هو مثلا جاي من عند اهلك، من الوالد او الوالده، جاي من اصدقائك، جاي من زوجك بيشتغل في مكان في تجمع جه الباقي منه. في شريحه كبيره من السيدات خصوصا بيتكسفوا وبينحرجوا ان هم يقولوا ان هم عندهم باقي فراش، مع انها نظيفه جدا، منظمه جدا، مهتمه بشؤون البيت وبيت مرتب، برضو في باقي فراش. يا جماعه باقي الفراش مش بيجي من عامل النظافه. باقي الفراش مهما كنت نظيفه، مهما كنت مرتبه، باقي الفراش ده بيجي من عامل خارجي، جاي لك من حد من بره البيت. دخل، انا صديق الاسره، دخلت وانا على الملابس بتاعتي باقي فراش، قعدت زي ما انا قاعد دلوقتي، باقي الفراش بدا ينتقل من جسمي الى المكان او الكرسي اللي انا قاعد فيه. همشي، هيجي حد تاني مكاني يقعد، هيبدا ينتقل له باقي الفراش لحد ما بيوصل للمكان او البيئه المناسبه اللي هو السرير، وبيبدا يتعايش وبيبدا يستخبى في المرتبه بتاعه السرير. بمجرد ما اجي بنام بالليل وهو عايز الوجبه بتاعته اللي هو مص الدم من الانسان، باقي الفراش بيمص الدم من الانسان مش من الحيوان. حشره تانيه اللي هي مهتمه بالحيوان، مش باقي الفراش خالص. في حاله باقي الفراش لازم اعرف المصدر فين، لازم يكون عندي مكنسه كهربائيه الشفط بتاعها قوي، ابدا اخد المرتبه من كل الزوايا، حواف المرتبه، تنايا المرتبه ككل على الوجهين، ارفع المرتبه من على السرير خالص، ابدا اشفط الواح السرير، ابدا اشفط الفريم بتاع السرير، المفصلات بتاع السرير، السجاد، الستاير، الجدران، ما استثناش اي مكان ان انا اشفط فيه علشان باقي الفراش. لاني لو في حشره صغيره او البيوض بتاعت باقي الفراش انا مش هشوفها بعيني، لكن مع السحب بالمكنسه لو شفتها قوي هتبدا تجيبها معايا في المكنسه. ده بيقلل لي كميه باقي الفراش اللي موجوده. بالاضافه اني لازم افرش فرش ابيض على السراير، فرش ابيض على الانتريه، فرش ابيض في الصالون، علشان يسهل عليا
كشف الحشره فور رؤيتها. يعني بما اننا بنحب نفرش او العفش بتاعنا غوامق، المفروشات بتاعتنا غوامق، والبق بيبقى لونه بني، فانا مش شايفه. اللون بني ما هو وهو كمان لونه بني، فانا مش شايف الحشره. علشان اكسر المشكله احط فرش ابيض، بياضات او اي لون فاتح، علشان بمجرد ما الحشره بتمشي على الجسم الفاتح او الجسم الابيض انا بعرف وبشوف الحشره بسهوله جدا وابدا اتعامل عليها. اول حاجه واخر حاجه في باقي الفراش، النفسيه لازم تكون عاليه. مهما كان الباقي الفراش عندك بقاله فتره، مهما كان الباقي الفراش عندك كتير وكميته كبيره جدا، هتقدر تقضي عليه بالصبر. ولازم تكون نفسيتك من حديد ونفسيتك عاليه. بعد كده هتهزم باقي الفراش عادي جدا زيه زي اي حشره تاني. ويا ريت ما نسمعش لاي معلومه واي حد بيتكلم بدون وعي وبدون معلومه وبدون خبره بترعبني انا كعميل عنده باقي فراش. بمجرد ما سمعت المعلومه دي ربت عندي عقده وخوف اكتر ما انا خايف من الموضوع. كويس؟ تمام. يبقى هيكون عندي جل علشان اقضي على الصرصار الالماني في المطبخ. هيكون عندي رشاشه 5 لتر بلاستيك، مش معدن، بلاستيك عشان تبقى سهله وخفيفه معايا، ومش 10 علشان تكون ما تكونش كبيره قوي، ومش 2 اللي هي البخاخه عشان تكون صغيره. يبقى هي 5 لتر رشاشه بلاستيك 5 لتر. كويس؟ مش مشكله صيني، انت كده كده هتاخد بالك منها. ويا ريت ويستحسن تجيب ماركه كويسه لانها هتقعد معاك فتره طويله، هتبقى تعتبر قطعه اساس موجوده عندك تستخدمها وقت الحاجه. ونوع من المواد السائله، المواد اللي بتستخدم في مكافحه حشرات الصحه العامه للحشرات الزاحفه. تمام؟ وبنقدر واحنا بنشتريها نجيب الصلاحيه بتاعتها لسه ممتده. يعني في مواد صلاحيتها سنه كامله لسه قدام، وفي مواد لسه صلاحيتها 2 قدام، وابدا احتفظ بيها. ولازم قبل ما استخدم الكلام ده اشوف مهندسين وتدريبات عمليه، واشوف الاشتراطات، واشوف لازم اجيب الكمامه او الماسك بتاعي، وانضف نوع في السوق اللي هو 3M امريكي. هنلاقي الصوره بتاعته دلوقتي، اللي هو الماسك بتاعي اللي هيخليني ما اشمش اي ماده كيماويه وانا بشتغل، ان عشان ما ادخش، عشان ما اتعبش، علشان ما اقعش ويغمى عليا وانا برش. لان المواد الكيماويه اللي احنا بنشتغل بيها بتبقى ريحتها نفاذه، ريحتها قويه، بتخنق. فلازم نلبس الكمامه بتاعتنا او نلبس الماسك بتاعنا مع استخدامنا للماده الكيماويه ومع استخدامنا للرشاشه بتاعتنا. يبقى عندنا الجل، عندنا الرشاشه، عندنا الماسك بتاعنا، عندنا الماده الكيماويه السائله للحشرات الزاحفه. كويس؟ يبقى اتعاملنا دلوقتي على الصرصار الالماني وتعاملنا على باقي الفراش. النمل، في مشاكل ناس كتير بتشتكي ان عندهم في المطبخ نمل. احنا عاوزين نعرف ليه الصرصار وليه النمل بيستوطنوا المطبخ دونا عن باقي الشقه. في حد هيقول لي دلوقتي طب انا عندي صرصار في باقي الشقه. هقول لحضرتك هو الصرصار في باقي الشقه بدايته كانت منين؟ الصرصار اللي جاي داخل الشقه كلها كانت بدايته من المطبخ. كانت بدايته من المطبخ، وكون ان هو وصل للشقه ده تقصير من حضرتك. كونك ان خليت الصرصار يوصل من المطبخ ويزيد والكثافه تعلى ويخرج عن السيطره فبيبدا يتوغل في باقي الشقه، ده بيبقى تقصير من حضرتك. المفروض بمجرد ما شفت الصرصار في المطبخ تبدا تتعامل عليه في المطبخ، ما تستناش لحد القنبله ما تنفجر في باقي الشقه وبتبدا تتعامل. في الوقت ده المكافحه بتاخد وقت اطول علشان الكميه الكبيره دي كلها تروح من مره واحده. في حاجه مهمه جدا اي عميل بيتناساها، انت البقى عندك بقاله سنين، هتيجي من مره ومرتين تحكم على الشركه اذا كان اساسا الباقي موجود عندك بقالك سنين وانت صابر ومستحمل. تمام؟ مش مجرد ما جالك الشركه اول مره وبدات تتعامل ولقيت باقي تاني هتبدا تزم وتعمل مشاكل مع الشركه. اجراء طبيعي انك تلاقي بقى بيخرج بعد ما انت رشيت. اجراء طبيعي، لان احنا بالرش بتاعنا غالبيه الشركات بتشتغل على المواد السائله اللي ليها ريحه. وهنعرف دلوقتي الفرق ما بين الريحه، انا قلته برضو في فيديو سابق ارجع له. هنعرف الفرق ما بين الريحه وبدون الريحه. المبيدات اللي ليها ريحه قويه بتجبر الحشره انها تخرج من مخبأها. عيبها
ان ما ينفعش حد يكون موجود وقت الرش. عيبها ان بتقفل الشقه اطول وقت ممكن، يعني في حاله باقي الفراش اضعف وقت بنلتزم بيه 8 ساعات. 8 ساعات، والوقت بيوصل ل 12 ساعه، والوقت بيوصل ليوم كامل او من يوم ل3 ايام حسب كثافه الحشره اللي موجوده. حسب كثافه الحشره اللي موجوده، يعني ما ينفعش حشره بق اقول للعميل اقفل 4 ساعات وافتح تاني، احنا ما عملناش حاجه، لان البق بيبقى مستخبي في تنايل المراتب، في تنايل الحفه، في تنايل البطاطين، بيبدا يبعد عن الريحه او مش شامم الريحه، فده بياخد وقت اطول. تمام، فلازم احنا نطول حد الامان علشان نجبر الحشره تخرج، علشان هي جعانه بتخرج في الجو اللي كله سموم وفي رش، بتبدا تتخنق، بتبدا تموت. فلازم وقت البق بيكون وقت اطول. طب ايه التعامل على المبيدات اللي ملهاش ريحه؟ المبيدات اللي ملهاش ريحه هو ان احنا هنقول لك مش هتغادر المنزل، هتخليك قاعد في المنزل وممكن تكون واقف معايا واحنا بنرش كويس، لكن بتاخد اطول وقت ممكن في القضاء على الحشره، بتاخد وقت طويل جدا علشان تقضي على الحشره. في حاجه مهمه لازم تعرفها، المبيد اللي ملوش ريحه اخطر على الانسان من المبيد اللي ليه ريحه. ايه الكلام ده؟ المبيد اللي ملوش ريحه انت بتبقى واقف معايا مطمن ان مفيش مبيد، مفيش خطر على صحتك، فبتبدا تستنشق الهواء او تشم الهواء عادي خالص طبيعي وتلقائي. المبيد ده بيبقى فيه غازات، الغازات انت بتشمها بتترسب على حاجتين في جسمك، بتترسب في الرئه، بتترسب في المخ كويس، فده بيتعبك اكتر بكتير من المبيد اللي ليه ريحه. بالظبط زي ما انت سمعتني، المبيد اللي مالوش ريحه، المبيد اللي ليه ريحه انت كده كده بعيد عن المكان وسايب المكان من 8 ساعات ل 12 ساعه ليوم كامل. احنا مدين الامان لما تيجي حضرتك بالسلامه هتكون الريحه راحت، وهنعرفك انك انت لازم تفتح مصدر الهواء بتاعك، تفتح البلكونه، تفتح المروحه، الا التكييف. وبننبه ونكرر، لو عندك جهاز تكييف في شقه او في غرفه مرشوشه بقى فراش، اخر حاجه تشغلها بعد التنظيف وبعد ما تفتح المصادر الهواء اللي عندك، اذا كان بلكونه، اذا كان شباك، اذا كانت مروحه، تمام، اذا كان شفاط، وبعد ما تنظف الغرفه تمام، وبعد ما تنظف الشقه اخر حاجه تفتحها التكييف، لانه بياخد الهواء بيبدا يكرره تاني، فياخد الهواء المحمل بالمبيد ويبدا يكرره، فطول ما انت قاعد شامم ريحه مبيد. تمام، بالعكس انه اصلا ريحه عاديه راحت من الغرفه، لكن المشكله من التكييف نفسه. فعشان كده بنقول التكييف عند حضرتك اخر حاجه تشتغل بعد التنظيف النهائي، وبعد ما تستشعر ان مفيش ريحه موجوده للمبيد. كويس؟ تمام. النمل اسلم وسيله في بودره بنحطها في الاركان والزوايا اسمها بودره سكوربيون. بودره سكوربيون، البودره هتلاقي على العبوه الشعار بتاع العقرب، سكوربيون اللي هو العقرب. البودره دي بنحطها داير ما يدور، طبعا بودره جافه، ولازم نحطها في مكان جاف، ما يبقاش فيه بلل، ما يبقاش فيه ميه، ما يبقاش فيه تسريبات. ولازم ناخد بالنا كويس جدا ان الصرصار والنمل بيعيشوا في المطبخ علشان عامل الجذب عالي جدا. المطبخ فيه اكل، بيشم ريحه الاكل، فيه ميه، واي كائن حي ممكن يصبر على الاكل فتره لكن ما يقدرش يصبر على الميه. فلازم تاخد بالك من تسريبات الميه عندك، لازم تاخد بالك من تصليح المواسير الصرف الصحي عندك علشان ما يبقاش فيه تسريب يتعايش عليه الحشره. وناخد بالنا لو احنا في اماكن لسه عندنا اسطوانات بوتاجاز وبنجيب الاسطوانه من بره لداخل البيت، نغسل الاسطوانه الاول ونامنها انها نظيفه تماما من كل جانب قبل ما ندخلها جنب البوتاجاز ونبدا نتعامل عليها، عشان لو الاسطوانه دخلت من الخارج للداخل وفيها بيض صرصار او فيها حشره كامله هتبدا تخش عندي في المطبخ، ودي بيئه مناسبه لتعايش الصرصار، هيبدا يفقس فأس جديد ويبدا يتكاثر وينتشر عندك. يبقى يكون عندي ما بعد الرشاشه بعد الجل هنجيب بودره سكوربيون. البودره تحطها داير ما يدور الاركان والزوايا في الاماكن الناشفه. البودره ميزتها ان النمله تاخد البودره الذراء بتاعت البودره وتدخلها المستعمره بتاعت النمل. كويس؟ هتبدا البودره تبيد المستعمره كلها من الداخل. جرب واحكم وشوف. البودره برضو عامل مهم عندك في البيت، تجيبها برضو وتحطها عندك في مكان امين ما يطولوش ايد طفل، ما يطولوش الحيوان الاليف الموجود عندك. كويس؟ تمام. كده احنا خلصنا الصرصار، خلصنا باقي الفراش، خلصنا النمل. المشكله
مشكله اللي مزمنه عند مربيين الكلاب. يقول لك انا عندي حشره البق. يا استاذ مش بق، هو بق. انا عارف يا سيدي انه بق. يا باشا مش بق، انا راجل شغال في المجال اكتر منك. طب ابعت لي صوره. اللي فيصل ما بيني وما بين حضرتك ابعت لي صوره وانا احكم ان هو بق او مش بق. فلما بيبعت لي صوره بكتشف ان هو حشره القراد. حشره القراد، تمام؟ هم بيسموه بق. نقدر نقول يا سيدي ده بق الكلاب، لو انت هتسميه بق الكلاب، لكن هو حشره القراد. تمام؟ التعامل الامثل ليه، انا دلوقتي من اول الفيديو قلنا لازم يكون عندنا رشاش، لازم يكون عندنا مبيد، ولازم نرش المكان اللي الكلب بتاعي قاعد نايم شارب فيه. يعني المكان التعايش بتاع الكلب اللي فيه القراد لازم اتعامل عليه وارشه، طبعا في حاله وجود الكلب. طب الكلب نفسه ارشه بالمبيد؟ اقول لحضرتك لا طبعا، في مواد بيطريه بتستخدم للكلب علشان موضوع القراد. بالاضافه انك انت لازم تنظف الكلب بتاعك، ولازم عينك على الكلب بتاعك يوميا، ولازم الكلب بتاعك تشوف المسار بتاعه فين. لو انت بتخرجه مثلا يوميا يتمشى ويشم هواء، تشوف الاماكن بتاعته لما بيرجع من الرحله بيبقى فيه قراد ولا لا. لو في قراد يبقى غير اوتوماتيكي الاماكن اللي بيمشي فيها الكلب، روح وديه اماكن تانيه، وديه اماكن تانيه ما تكونش موبوءه بالقراد. كويس؟ ما تستناش الكلب اللي بيتكلم ولا هيعرفني ان هو مصاب. لازم انا ايدي على طول على الكلب بتاعي، عيني على طول على الكلب بتاعي، يعني على طول في الغسيل، على طول في التنظيف، على طول في الشاور، علشان اشوف اي جديد على الكلب بتاعي. ابدا بالمواد البيطريه اللي موجوده عندي برضو في الصيدليه عندي في البيت، علشان يبقى في اسعافات اوليه للكلب بتاعي او الحيوان الاليف بتاعي. ابدا اسعفه على طول، ابدا ارش المكان اللي فيه القراد، وما اخليش الكلب بتاعي يتردد على مكان كان جال منه القراد قبل كده. تمام؟ تمام. بعد القراد في الفاش. الفاش بيصيب الناس اللي بتربي الطيور. الفاش بيصيب الاماكن اللي بتربي الطيور، يبقى لازم وعلى وجه السرعه ازيل العش او ازيل الطيور من العش، وابدا عمليه تطهير للعش بتاعي علشان ابيد او اكافح كل الفاش اللي موجود. وبرده من عند البيطري هيديني مواد علشان اكافح الفاش اللي على الطيور. ما ينفعش اموت الطيور كلها. كويس؟ يبقى لازم اتعامل عليهم واجيب حاجات من عند البيطري علشان اكافح الفاش اللي على الطيور، لان ما ينفعش اتعامل على المبيدات على جسم الطيور لانها مبيدات قويه، ما ينفعش اجيبها على جسم الطير. يبقى الفاش لازم التعامل الامثل ليه على الطيور، اعزل الطيور من المكان المصاب اللي فيه الفاش وابدا اكافح المكان كله. تمام؟ وابدا اتعامل على الفاش اللي موجود على الطيور. تمام؟ القراد احنا اتكلمنا على القراد في الكلاب. وفي مزارع الجمال، مزارع الجمال برضو بتشتكي من القراد. برضو نفس اللي عملناه مع الكلاب، بنعزل الجمال من المزرعه او من العنبر اللي موجوده، بنبدا نكافح العنبر ككل، وبنجيب مواد من البيطري بنتعامل على جسم الجمل نفسه. بنتعامل على جسم الجمل نفسه. كويس؟ تمام. دي مجملها اسعافات اوليه بالنسبه للحشرات. زي ما الجسم البشري عايز مواد اسعافات اوليه لحد ما بوصل للمستشفى او بوصل للدكتور شفاكم الله وعافاكم، برضه في الحشرات لازم يكون في عندي حاجات اوليه بعملها علشان اتجنب وجود الحشرات عندي مستقبلا. ما استناش الحشره تيجي وابدا اتعامل عليها. يبقى احنا هنقولهم سريعا دلوقتي. الجل، رشاشه 5 لتر بلاستيك، ماده من مواد المكافحه